السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نخدمو ليكزامان اللي صيفط لكم في الجروب. صافي يلا تجمعوا باش نبداو. يلا كلشي كيبان واضح ياك؟ كلشي باين. وعليكم السلام سعد. يلا كلشي باين. جو بونس الخضر ما كيبانش واقيلا، يمكن الخضر ما كيبانش ياك؟ انا الخضر من هنا ما كيبانش ليا، نتوما واش كيبان لكم ولا لا؟ باش نعرف واش هذا نبقى نكتب بيه ولا لا. هاد الماركور هذا ليكزامان راه حطيتو لكم في الجروب واتساب. دونك غادي نقراو ليكزامان ديالنا شنو فيه. يلا اسمعني الله يرضي عليك. قالك اون سفير دو سونتر او et de rayon R1. عندي واحد السفير عندها واحد السونتر او عنده واحد الرايون R1 d'un matériau magnétique LHI يعني linéaire homogène isotrope de perméabilité relative epsilon R est placé à l'intérieur d'un solenoïde infini porté inspire par unité de longueur de rayon R2 supérieur à R1 et d'axe Z' au Z parcouru par un courant d'intensité I. Voir la figure séquente, comme l'exemple, la figure L'. Question 1. Montrez que l'aimantation M de la sphère est uniforme. Donc, avant de نبداو في les questions, خاصنا نرسم la figure. D'accord? Donc, la figure اللي عندي شنو كاين فيها؟ فيها واحد سبير دايره بحال هكا. داكور؟ سبير راكم كتعرفوها سو فورم سيلندريك. ها هي وسط من السبير عندي سيلان، عندي سفير. داكور؟ وسط من هاد السبير هادي شنو كاين؟ كاين واحد لاسفير. ها هي دونك وسط من السبير عندي واحد لاسفير. ها هي داكور. دونك السبير راه فيها ان بيان او بيان السولينويد راه فيها ان سبير. سيتادير راكم كتعرفوا السبير كيفاش كتكون دايره، وحنا خدمنا في واحد ليكزارسيس يعني فيها بزاف ديال هادي انفيني بعدا انفيني ماشي فيني. داكور؟ راه انفيني. فوالا فوالا. داكور؟ وعندك الوسط لاكس او زد. ها هو دونك لاكس زد بريم او زد.
Z'. وهنا ندير واحد لو كورون غادي نشوف غير لو سونس تاع لو كورون. دونك ها هو لو سونس ديال لو كورون اي هو هذا. هنا عندك R2 وهنا عندك R1 avec R2 supérieur à R1. فهمتوا l'énoncé. C'est clair. Donc فهمتوا ليا لو بروبليم كيفاش داير. يلا ليزي. Après قال لك montrer كوليمونطاسيون M de la sphère. يعني لومونطاسيون ديال هاد لا سفير هادي. هاد ليمونطاسيون منين جاني؟ راه جاني من لو كورون اللي مكريي هاد لو سيلينويد هادي. داكور. دونك هاد لو كورون اللي كريا لك واحد لو شون مانيتيك. هذاك لو شون مانيتيك ايمونطا لك اشنو؟ ايمونطا لا سفير اس. Question 1, قال لك montrer que l'aimantation M est uniforme. C'est clair. Donc بغينا نبينو بلي l'aimantation مالها est uniforme. يلا غادي نجي نشوفكم واش داكشي باين ولا لا، حيت ما جاوبتونيش. ما كيبانش. بلاش نزومي. هانتوما غنزومي شويه. دابا واش مزيان؟ نزومو ونمسحو الكاميرا. يلا نمسحو الكاميرا. دونك هاد الكتاب هذا راك تعرفو هاد الكتاب هو اللي واش قراو فيه. راه بيع من الدماغ. شناهي ديك بيع من الدماغ؟ يلا. داكور. دابا مزيان راه مسحنا الكاميرا. يلا. يلا ليزي. سير معايا عافاك. يلا. Question 1. بغينا نبينو بلي montrer que M est uniforme. Question 1. Montrer que M est uniforme. Donc M, c'est le vecteur aimantation. Donc M rappelle le vecteur aimantation. La sphère est عبارة على واحد الميليو ان اش اي. La sphère est عبارة على شنو؟ على واحد الميليو ان اش اي. Donc imaginons كل ما كانش لا سفير ما كايناش ياك لو شون مانيتيك اللي غتكريي هاد لو سولينويد هادي كيفاش غادي يكون؟ غادي يكون يونيفورم. وكنعرف باللي السفير راه ميليو اش اي ال اش اي سيتادير ام شحال غادي تساوي لك؟ غتساوي لك ميو زيرو فوا بي بويس بي يونيفورم. دونك راه ام حتى هي غادي تكون يونيفورم. سي كلير لان لو شون غادي كومبورتي على لاكس زد. Donc, puisque comporter à l'axe Z, alors il est uniforme, c'est-à-dire le champ a de même valeur en tout point de l'axe Z. D'accord? Le champ est bien sûr à l'intérieur, il a de la même valeur en tout point de l'axe. C'est-à-dire, en l'absence de la sphère, donc le champ B, on se met B0, d'accord, créé par le solenoïde uniforme. C'est bon? يلا on a le champ créé par le solenoïde à l'intérieur par le solenoïde à l'intérieur et
uniforme. D'accord? Donc, et on la note, B0. Ou bien on a B0, la norme d'hier. Ce qui implique que le vecteur aimantation M est uniforme. C'est clair. Donc هذه غير باش تفهموها، ملي غتكتبها انا ما عجبتنيش، غادي نعطيكم وحده اخرى. داكوغ. دونك غادي نكتبو en absence ديالاش. دونك en absence c'est-à-dire باش ما كتكونش لا سفير. داكوغ. de la sphère le champ B0 qui va se répondre, donc créé par le solénoïde est uniforme. Fait uniforme à l'intérieur du solénoïde. Donc, le vecteur aimantation M, le vecteur d'aimantation M de la sphère, d'accord, est également uniforme. Également uniforme. C'est clair. Et également qui va se dire uniforme. D'accord. Donc il a B0 راه غيكونبورتي على هاد لاكس هذا، على لاكس زد. c'est-à-dire B0 شحال غيساوي لك؟ غيساوي لك B0 سيون او زد. داكوغ. لانه بورتي على لاكس. راه حنا خدمنا البروبليم ديال السولينويد. فاش واحد ليكزارسيس كنا دايرين خدمنا في ان باغو، وهذاك لو باغو لقيناه ايكيفالون ديال السولينويد. سي نيس با. دونك بويسك بي غتكون هي بي 0 سويفون او زد، دونك راه ام شحال غادي تكون؟ ايكالا ام 0 او بيان ام ايكالا ام سويفون او زد. راه مهمه هذه لانني غنخدم بها في ليكزارسيس كامل. سي كلير. دونك حاولوا تاخذوها من هنا. سي بون. يلا c'est la question numéro 2. C'est la question الثانية. La question numéro 2 قال لك دونك شنو بغينا في la question 2 غادي نشوفوا واش فهمتوا هادشي ولا لا. C'est clair, je passe. دونك الدورة هي هادي اللي درت. من بعد بغينا les vecteurs de densité de courant d'aimantation en surface GS et GV. D'accord. Donc هذه هي la question 2. ها هي puisque عندهم دونك هذه هي la question 2 لأننا خدامين في milieu LHI. d'accord. هذه هي la question numéro 2. دونك فاش كنكون خدام في milieu LHI LHI. D'accord. راه كتكون لا فورم لينيير. سي كلير. يلا. دونك كيسيون 3 بغينا الجي اس والجي في. انا ما بغيتش نرمز لهم بالجي اس والجي في، وقيلا نرمز لهم بالجي ا كا ياك، مي ماشي مشكل. دونك غادي نخدمو بغاو هما الجي اس اي جي في. يلا اليس. troisième question بغينا نحسبو الجي اس وبغينا نحسبو الجي في، يعني la densité d'aimantation volumique et d'aimantation surfacique. Par définition, شحال كنا لقينا في الكود؟ شنو هي الجي اس؟ نبداو بالجي اس الاول. يلا
عطاوني جي اس. يلا on sait que GS égale M vectoriel M. ياك avec M هي M suivant EZ. ياك الام فين بقى البلان. دونك شنو هي الام؟ لا نورمال على سيرفاس. هنا غدوخ غتقول لي اش من سيرفاس غنخدم، راك خاصك بدير حنا كنخدمو بسميتو بالسفير. داكوغ كنخدمو بلا سفير. الو هاد لا سفير هادي عندك هنا واحد الميليو ال اش اي ها هو بالزرق ميليو ال اش اي ميليو ال اش اي. دونك شنو قلت لك ملي كنبغي نشوازي ان توجور كتمشي من لا ماتيير vers le vide par exemple من لا ماتيير كتخرج. دونك ان في هاد الحاله غادي تكون بحال مارك. دونك تكون هادي مثلا عندك هنا واحد البوان ان داكوغ عندك هنا واحد بيتي ار او بيان غران ار هادي هي الان. دونك الان شنو هي؟ راه هي او ار لا نورمال على سيرفاس. سيتادير ان في هاد الحاله شحال كتساوي؟ كتساوي او ار داكوغ. دونك اش غتولي عندنا جي اس. شنو هي جي اس؟ ايكال ام او زد برودوي فيكتوريال او ار. ما غنقدرش نحسبو هاد البرودوي فيكتوريال، خاصهم يكونوا دون لو ميم باز داكوغ، خاصهم يكونوا في لا ميم باز. ما يمكنش نحسب. حنا خدامين في اون باز سفيريك وهادو راه سيلند كارتيزيان او زد والاو ار سفيريك. دونك خاصني نجبد لا غولاسيون ما بين لا باز كارتيزيان لا باز كيل باز لا باز سفيريك داكوغ. دونك نجيو معايا نجبدو واحد غابيل. دونك ندير واحد غابيل. يلا ليزي غابيل dans la mécanique du point matériel. دونك إلا كنتو باقيين عاقلين لي كوردوني سفيريك كيفاش كيكونو دايرين بحال هكا ياك. عندنا هنايا لاكس زد، عندنا هنا لاكس إكغيك، عندك هنا لاكس إكس. دونك هادي سي لا باز كارتيزيان. دونك هنا سي او إكس او زد او إكغيك داكوغ. غنرسم واحد لاسفير. الا بغيتي ترسمها رسمها، ما بغيتيش بلاش. دونك هنا عندي واحد بوان ام هادي سي ار هادي شنو هي؟ غتكون هي او ار. هادي سي لونغل تيتا نيسبا. دونك كندير لا بروجيكسيون ديال البوان ام هنا كتعطيني بتي ام. دونك هادي سي غو هادي اورو لا باز سيلندريك وهادي لونغل في n'est-ce pas? دونك هنايا شنو عندنا؟ عندك هذه هي الاو تيتا. غادي نحاول نديرها بالحمر. دونك او تيتا هي هذيك ها هي. وهذه هي او في. منساش بلي راهم بيربونديكولير داكوغ. دونك غادي نجي غادي نقطع اورو مع او زد لانني خاصني اكسبريمي او زد في لاباز سفيريك. سي كلير. دونك غادي نقطع هاد الطرف هذا. شنو غادي نلقى؟ غنلقى واحد اللعيبه دايره بحال هكا. يلا دونك عندك هنا او زد، عندك هنا اورو، ما بين اورو و او زد كاينه او ار. ها هي او ار. او ار بيربونديكولير مع او تيتا. دونك ها هي او تيتا. إلا كانت هادي او تيتا هادي غادي تكون موان او تيتا. ما بين الاو زد والاو ار عندي شنو؟ عندي لونغل تيتا. ها هي داكوغ. دونك غادي نكسبريمي او زد في لا باز كيل باز؟ في لا باز سفيريك. سيتادير غنلقاو بلي او زد ايكال. دونك شنو غنلقاو؟ او زد ايكال cos theta ER moins sinus theta peut-être. C'est clair. دونك نقدر نمسح هنا. جو بو افاسي الوسط. قولوا لي واش نقدر نمسح الوسط باش نكمل الحساب.
واش ما كتبانش؟ راه ما يمكنش. يلاه تيستات الكونيكسيون. البارح درت لايف بوبليك راه كان مزيان. انا من كنتيستي الكونيكسيون ما بقاش كاع عندي مشكل. انا هذاك اللي المشكل ديال لي طرافور تحل البارح. انا علاش ما درتش لي لايف هاد يومين؟ حيتاش كان مشكل. دابا راه الكونيكسيون مزيانه الدراري. ما عرفتش المشكل فين كاين والله ما عرفتش. سينو خرج عاود دخل. وراه مسحناها. ها الكاميرا. ها مسحنا الكاميرا. ها نعاود نمسحوها. انا راه كنمسح بيه الكاميرا. داكوغ. هاي انا غنعاود نمسح. هاي ها الكاميرا مسحناها. واش كيبان ولا لا؟ واحد فيكم يهضر يقول لي واش كيبان باش نقدر نكمل. واش هضروش؟ المهم انا غنمسح الوسط باش نكمل الكالكول ديالي. دونك اش غنلقاو؟ غتولي عندك جي اس ايكال ام فوا كوس تيتا او ار موان سينوس تيتا او تيتا فيكتوريال او ار. دونك نلقاو بلي جي اس ايكال او ار فيكتوريال او ار هي 0 او تيتا فيكتوريال او ار. تيتا عند او ار. دونك هانتوما كندير او تيتا ou bien ER او تيتا او في. او تيتا فيكتوريال او ار هي موان او في. مع هاد الموان غتولي بلوس او في. سي بون. دونك غتولي عندك ام سينوس تيتا suivant او في. فوالا لا ديستريبيسيون دو شارج سيرفاسيك. سيتادير هاد لا سفير هادي ماشي ديستريبيسيون دو شارج. ليمونطاسيون هادشي راه سمحوا لي ليمونطاسيون. دونك هادي سي ليمونطاسيون. يعني هاد لا سفير هادي دايز فيها واحد لو كورون ديمونطاسيون سفيريك سورفاسيك. دونك دايز فيها واحد جي اس سورفاسيك في لا سيرفاس دو لا سفير. دونك تخيل معايا عندك واحد لا سفير ديال كره. لا سيرفاس ديال الكره دايز فيها واحد لو كورون. داكوغ. هذيك لا سيرفاس دايز فيها واحد لو كورون. كيفاش داير كورون سورفاسيك؟ على الاكسبرسيون ديالو ام سينوس تيتا غادي مع او في. داكوغ. سويفون اشنو؟ سويفون او في كي كون طونجونت. سي بون. ها هي ليكسبرسيون دو جي اس. ندوزو دابا لاش جي في. يلا on a GV égale rotationnel de M. يلا اللي غتساوي نابلة فيكتوريال M. سي كلير. شحال غتساوي؟ غتساوي 0. علاش غتساوي 0؟ كار M est uniforme. حيتاش M uniforme داكشي علاش غتساوي 0. سي كلير. M مالها est uniforme. واش واضح هادشي ولا لا؟ يلا اليزي داخلين ربعة. ما نتوما ملتزمينش. عاوتاني انا غنكمل دابا ما غنحبسش بوغ هاد الناس اللي كيتفرجوا. داكوغ. و لي زوطخ خليهم.
صافي باش ما يجيش شي واحد يقول لي حكا راه ما درت ما هادي ما فهمتهاش ولا هادي ما عرفتش لها. سير معايا لا كيسيون اللي من بعد. يلا كيسيون اللي من بعد شنو بغينا؟ déterminer le vecteur درناها. calculer le champ magnétique d'aimantation créé par la sphère et monté en haut. D'accord? بغينا le champ magnétique d'aimantation. يلا quatrièmement بغينا le champ في البوان او يعني في le centre. D'accord, le champ magnétique d'aimantation اللي كتكري لا سفير في السونتر ديال لا سفير. صافي الله يرضي شنو بغينا le champ magnétique d'aimantation اللي كتكري شنو اللي كتكري لا سفير. يلا ici. Donc quatrièmement le champ magnétique d'aimantation créé par la sphère في البوان او. دونك شنو غنسميوه؟ غادي نسميوه B ديال لا سفير غنسميه BS. داكور. يلا quatrièmement بغينا نحسبو لو champ magnétique créé par la sphère ou bien le champ d'aimantation في البوان او. داكور. يلا شحال غيساوي لك لو champ؟ دونك غادي نرسم لا فيغور الشباب، نحاول نرسم لا فيغور. نرسم لا فيغور هنا. الوغ عندي لا سفير ياك هي هادي ها هي. دونك هنا عندنا لاكس زد بريم. دونك هاد لا سفير راه شارجي في لا سيرفاس بواحد ام سينوس ثيتا. دونك هنا البوان او. داكوغ. دونك بغينا لو شون كريي باغ شنو؟ باغ لا سفير يعني هاد ليمونطاسيون اللي هنا. داكوغ. هاد ليمونطاسيون بغينا لو شون كريي في البوان او. داكوغ. يلا شكون عنده شي ايدي شنو غندير؟ ماريس شنو غندير؟ اش غندير؟ دونك ديما الله يرضي عليك فاش نكون خدام في الالكترومagnétisme نفكر في ان سيستيم ايكيفالون. فاش نكون خدام في باغو نتفكر واحد السولينويد يعني هذاك لو سيستيم سفيريك او سيلندريك فليكيفالون ديالاش. دابا انا ملي كنقول لك عندي واحد لاسفير غادي نمسح هنا وغنشرح. هذا هو هذه هي الاهميه ديال لي لايف اللي الاخرين ما كيدخلوش. قولوا لهم بحال هكا هذه هي الاهميه ديال لايف. حيتاش الفيديو ما غيمكنش نشرح بحال هكا، في اللايف كنقدر نشرح. دونك ملي كنقول لك عندي واحد لاسفير انت تبع معايا الارض غنمسح هنا ونشرح. ملي كنقول لك عندي واحد لاسفير ياك اون سفير ها هي هاد لاسفير حاول تيماجينيها اون 3 دي. دونك دي سفير واحد لو كورون سيرفاسي. داكوغ. اشنو دي سفير؟ دي سفير واحد لو كورون كيفاش داير؟ واحد لو كورون سيرفاسي. سي كلير يعني دي سفير واحد لو كورون بحال هكا. هاد لاسفير غتولي ايكيفالون لاش؟ عباره عن اشنو؟ حيتاش انا هاد لو شون مانيتيك وبيان لو شون ديمونطاسيون كري باغ سفير راه صعيب ما نعرفش نحسبو بور لو مومون. دونك ايكيفالون لاش؟ واش هادي ماشي بحال واحد سبير وهنا عندك سبير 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 بزاف ديال لي سبير سيتادير هاد لو شون بي ديالاش ديال لا سفير راه ايكيفالون لاش؟ ايكيفالون لواحد لو شون ديال ان سبير. واش فهمتوا ولا لا؟ ايكيفالون لواحد لو شون ديال ديال ان سبير يعني بزاف ديال لي سبير. دونك ايكيفالون لواحد لو شون ديال ان سبير. سيتادير كناخذ واحد الطريف من هنا الله يرضي عليك تبع معايا كناخذ واحد الطريف من داك لو سيلندر. داكوغ. هذاك الطريف من لاسفير هذاك الطرف من لاسفير ديسي واحد لو كورون دي دو اي.
غنسميه دي دو اي صغيره. اش كيساوي؟ كناخذ واحد لا لين منه، لين واحد لين صغيره منه، يعني واحد الطرف من لاسفير. عندك لاسفير قطع منه واحد الطريف صغير هو. هاد دي دو اي شنو كتساوي؟ كتساوي جي اس في دي دو ال، يعني كتساوي لك لو كورون ديمونطاسيون سيرفاس يكري دي سبلاسفير في هاد ليليمون دي ال اللي خديت. داكوغ؟ افيك دي ال شحال كتساوي؟ افيك دي ال راهي ار فوا دي تيتا. وإلا خديتو معايا الدوني ديال ليكزارسيس راهم عطاوني لو شون كريي باغ اون سبير، حيت انا ديجا درتو في ليكزارسيس اللي فات. عطاكم لو شون كريي باغ اون سبير. داكوغ؟ سير معايا لي دوني اللي تحت. شنو غادي تلقى؟ هو نو 0 sur 2 r sinus à la puissance 3 ديال تيتا suivant e z. داكوغ؟ واش فهمتوا ولا لا؟ راه عطاولك. سينو اشنو ندير؟ الا ما بغيتش ناخذ مثلا هكا نضرب في ان انتيغري، دونك ناخذ سبيغ وحده ونانتيغري. فهمتوني ولا لا؟ دونك ناخذ لو شون ديال اش؟ ناخذ لو شون ديال وحده سيتادير ديال بي ديال اش؟ ديال سبيغ وحده ديال سبيغ. وإلا بغيت لو شون ديال لا سبير كامله ندير واحد الانتيغرال. دونك هذا راه غيعطيك هو لو شون ديال اش بي ديال لا سفير، ماشي ديال السبير، ديال لا سفير. غادي نجي نشوف لي كومونتير واش فهمتوها ولا لا، حيت الا ما فهمتيش هادي ما غاديش فاليدي هاد الموديل. ماشي بزاف ديال لي سفير عبد الرزاق، ماشي بزاف ديال لي سفير، بزاف ديال لي سبير. راه سبير هي ساخن. واش سي كلير؟ يلا دونك هادشي اللي شرحت مخربط نعطيه لكم مقال، نعطيه لكم كتبه. مزيان. هنا شوف، هنا عندك بزاف ديال لي سبير، انا نكتبها بالعربيه. هنايا كاين بزاف ياك، بزاف ديال اش؟ ديال لي سبير. مزيانه. يلا بزاف ديال لي سبير كاينين هنايا في السفير، كاينين بزاف ديال لي سبير. يلا اليسي كيسيون 5 ou bien كيسيون 4. يلا يلا دونك غادي نقول بلي شاك tranche de la sphère de longueur d de L égale à R de θ est équivalent لإيش؟ équivalent à شنو؟ une spire. d'accord؟ une spire de rayon R parcouru par un courant D de I égale GS fois DL اللي غتساوي R GS DL. سي كلير؟ يلا دونك شحال غادي نلقاو لو شون؟ سيتادير يلا دونك خاصني نمشي نحسب لو شون ديال اش؟ ديال لا سبير. دونك عندي اون لو شون كريي باغ اون سبير عطاو ليا في لي دوني و كاع انا حاسبو ديجا حاسبو. داكوغ؟ دي بي اس في البوان او اش غيساوي؟ كيساوي نو 0
fois d de i sur 2r sinus à la puissance 3 ديال اش ديال الفا ياك ou bien θ suivant e z. هنا كنا ديجا حسبناه داكوغ كنا حسبناه في ليكزارسيس اللي فات دونك شحال غيساوي غيساوي ني زيرو مضروبه في ار ديجا الجي اس راني حاسبها ها هي داكوغ راني ديجا حاسب الجي اس هي ام سينوس ثيتا سي كلير دونك راه ديجا حاسبها شحال غادي تولي donc nu 0 gs نعطي l'expression ديالها c'est r fois gs اللي هي m sinus ديال اش ديال θ d'accord sur 2r fois sinus à la puissance 3 de θ d'accord suivant EZ suivant EZ يلا donc إلا بغيت هادي سي l'intégral d'accord إلا بغيت لو شون توتال بين انتيغريو اليزي شحال غنلقى دونك غتولي عندك هادي دونك غتولي عندنا تولي عندك بي ديال لا سفير في البوان او هي نو زيرو سور وبغينا نخليها هكا سي لانتيغرال ديال نو زيرو ام فوا ار sinus θ sur 2r sinus à la puissance 3 ديال اش ديال θ suivant ez دونك غادي نجيو لا فيغور هنايا تبع معنا هذاك دونك هنا هذاك ليليمون هو هذا دي ال داك ليليمون دي ال هو هذا هو داك الطريف اللي دايز فيه لو كورون اشنو دي دو اي هذا هو ليليمون ناخذ واحد الطريف دي ال ها هو دونك هذا هو ليليمون دي ال سي كلير دونك شنو عندك هنايا دونك من هنا لهنا كاين اشنو كاين غران تير ومن هنا لهنا كاين البيتي تير داكوغ وهذه هي لونغل تاتا دونك حسب لي سينوس تاتا شحال كيساوي دونك غتلقى بلي سينوس تاتا غادي تساوي لك ار سور ار داكوغ هانت غادي نقطع هاد التريونغل هذا اجي كنقطعو هنايا دونك شنو غادي تلقى عندك هادي هي زد داكوغ وهذه هي بيتي تير وهذه هي غران تير وهذه هي اشنو هي تيتا دونك الا حسبتي السينوس ديال تيتا هنا شنو غادي تلقاها غتلقاها هي بيتي تير سور غران تير داكوغ سيتادير اش غتولي عندك هادي دونك اش غيولي عندك بي بي ديال لا سفير في البوان او غيساوي لك لانتيغرال ديال نيو زيرو ام ار سور 2 ار دونك سينوس ار راه هي بوتي تير سور غران تير دونك غتولي عندك بوتي تير سور غران تير مضروبه في سينوس على بويسونس 3 ديال ثيتا سويفون او زد دونك غادي تسامبليفيا هاد ار مع هاد ار وهاد غران تير مع هاد غران تير دونك فينالمون شنو غادي نلقى اجي تبع معايا غير دالك يلا واش فهمتيني شنو كندير دونك غادي نمسح هنايا يلا الوغ شنو غنلقاو يلا غتلقى بلي بي في البوان او ايكال
nu 0 n sur 2 l'intégrale de sinus à la puissance 3 de θ de θ هنا نسيت شحال de θ de θ يلا حسب لي هاد الانتيغرال اناليز 2 يلا نرجعو لاناليز 2 حسب هذاك الانتيغرال سي كلير واش فهمتو شنو كندير ولا ما فهمتو والو والناس يا ناس يلا حسب لي داك الانتيغرال سينوس على بويسونس 3 ديال تيتا ما ننساش بلي تيتا كتجباري منين في لي كوردوني سفيريك يلا ار في لي كوردوني سفيريك كتجباري من 0 لكروندير تيتا في لي كوردوني سفيريك كتجباري من 0 لبي في لي كوردوني سفيريك كتجباري من 0 ل 2 بي داكوغ دونك هذا كاين بزاف ديال الميثود يا اما ديروا ليه لا لينياريزاسيون يا اما دير ليه لا لينياريزاسيون اولا دير ليه مثلا تكتب سينوس اون فونكسيون ديال كوس دير سينوس 3 هي سينوس او كاري فوا سينوس داكوغ مي لا لينياريزاسيون هي اللي مزيانه تبوزي بلي سينوس ثيتا هي exponentielle mais je change en fonction de i je change en fonction des nombres complexes c'est-à-dire exponentielle moins i θ moins exponentielle et θ sur 2i ça fait donc la relation de moins vers يلا كيفاش غنحسبوا هادي شي ايدي اليس يلا كي غندير نحسب هادي لا مفهوم حسبوا لي هذاك لو شون شي ايدي يلا فكرة عطاونا غير ايدي من غير هادي اللي قلت انا من غير هاد الفكرة اللي عطيت انا عطاوني ايدي نتوما من عندكم دونك عندنا السينوس على بويسونس 3 ما يمكنش ما تكونش شتي بحال هاد الانتيغرال في الاناليز 2 في الاناليز 2 في اس 2 امبوسيبل ما تكونش خدمتي هاد الانتيغرال واش ما كتهضروش ما فهمتش عطاونا لا فالور نيشان عطاونا ليكسبرسيون نيشان واخا غنعطيكم واحد اللعيبه مزيانه يلا تبع معايا تبع الله يرضي عليك دونك عرفتي شنو هي الواعره هي ما تعرفش تحسب هاد الانتيغرال تكون خادم الكور وتجي شي حاجه ديال اس 2 وما تعرفش تحسبها دونك شوف شنو اللي عندك غتولي عندك بلي بي ديال لا سفير في البوان او ايغال نو 0 ام سور 2 l'intégral دونك هادي سي سينوس او كاري ثيتا فوا سينوس اشنو ثيتا دي ثيتا ياك دونك هادي هي سينوس او كاري ثيتا سينوس ثيتا دي ثيتا واحد اللعيبه مهمه تبع معايا الله يبارك يلا شحال هي دي ديال سينوس ثيتا سور دي ثيتا لا ديريفي ديال سينوس هي موان كوس ياك وبيان هي كوس لا ديريفي هانت
لا ديريفي ديال السينوس هي الكونسينوس نيسبا هي الكوس هي الكوس دونك هذه غتعطيك هي كوس اشنو تيتا وشحال هي انت هذه واحد الانتباه دي ديال كوس تيتا سور دي تيتا هذه هي اشنو هي موان سينوس ياك هي موان سينوس تيتا دونك سي موان سينوس تيتا دونك من هنايا الا بغيت سينوس تيتا في الدي تيتا شحال غتساوي دونك سينوس تيتا دي تيتا غتساوي لك هي موان دي ديال كوس تيتا غتعطيك سي موان دي كوسينوس اشنو كوسينوس تيتا غادي نعوضها هنايا صافي غادي نعوضها هنايا وهذه ما ننساش بلي هذه راه هي 1 موان كوسينوس او كاري ديال تيتا دونك واش غيولي عندك بي ديال لا سفير في البوان او ايكال نو 0 فوا ام سور 2 لانتيغرال ديال 1 موان كوس او كاري تيتا داكوغ فاش مضروبه في موان دي كوسينوس تيتا دونك هذيك الموان نخرجها تولي هنا الموان دونك غتولي عندك فاش دي كوسينوس دو تيتا دابا شنو ولا عندك راه وليتي عندك بحال كتعامل باكس بحال عندك 1 موان اكس كاري دي اكس اولا 1 موان تيتا او كاري دي تيتا اولا 1 موان ايكغيك او كاري دي ايكغيك فهمتوا هاد لا ميثود ولا لا داكوغ هادي خاصها تكون عندك خاصك تكون عارف هاد الايكغيك في اناليز دو خاصكم تكونوا عارفين هاد المساله هادي دونك راه كتفاري تيتا ملي كتفاري من زيرو لاش من زيرو لبي لو بريميتيف ديال 1 غتكون هي كوس داكوغ وهذه غتكون هي كوس لا بويسونس 3 سور 3 دونك اش غتعطيك هذه يلا حسبها هكاك يلا حسبوها راه باينه هذه راه هي كوس والاخرى غتكون كوس لا بويسونس 3 سور 3 راه ما صعيباش هذه تحسب يلا حسبها دغيا حسبها حسبها هكاك يلا غنشوف لي كومونتير واش فهمتوها ولا لا لا كيبانوا ليا لي كومونتير كيبان فوالا غتلقى 4 على 3 هي هذيك عندك سينو شوف هاد شنو غدير واحد اللعيب بلاش انا نوريك عندكم واحد لا كالكيلاتريس ديال سميتو كالكيل اللي تحسب الانتيغرال عندكم شكون خدمتو بها مزيان هذيك اللي درتوها دونك واش تحسبها في هذيك الكالكيل دونك غدير هنا الانترفال غيكون من ناشئ من 0 بي صافي عطاني نيشان داكوغ نيشان تعطى كالكيلاتريس حسب دونك غتولي عندك هذه موان نو 0 ان سور 2 اش غيبقى عندك هنايا سي هذه البريميتيف ديالها هي كوسينوس تيتا دونك غتكون عندك كوس تيتا موان كوس على بويسونس 3 ديال تيتا سور 3 من 0 لبي داكوغ من 0 لبي دونك شوفوا واش شحال غتلقاو غنلقاو بلي بي ديال لا سفير في البوان او ايكال موان يو 0 ام سور 2 فاش غتضرب في هاد لو تيرم هذا قلتو لي هو 4 على 3 ياك مأكدين سور عرفت كالكول عرفتكم باش دار كالكول دونك سي 4 على 3 هادي 4 على 3 داكوغ سينو غتكون موان 4 موان 4 على 3 غنجيبها بلاتي كوس بي هي موان زان ياك دونك غتكون عندك موان زان مع بلوس 1 سي 1 دونك غادي تكون عندك موان زان بلوس 1 سي 0 كوسينوس 0 هنا غادي تكون 1 ناقص سي بلوس دونك غتكون عندك هنايا بلوس 1 سور 3 دونك 1 سور 3 غادي تولي عندك
1 sur K, donc le moins c'est moins, voilà, hier, d'accord? Donc je vais le faire. Donc غنلقاوها فينالمون غتلقى هنايا المهم في الاخر غنعطيك انا ليكسبرسيون الاخراني تتاكد منه دونك غتلقاها هي 2/3 نيو 0 ان سويفون او زد اللي غتساوي 2/3 نيو 0 ان. Voilà l'expression vient de champ, d'accord? B, ouais. Yal. Cinquièmement, je donc le champ à l'intérieur de la sphère. À l'intérieur de la sphère. Yal, allez. كل شيء واضح، ما كاينش شي سؤال. كاين حتى شي كيسيون؟ يلا سيروا معايا لا كيسيون 5. لا كيسيون 5 راها باينه دابا. قال لك montrer que le champ d'induction magnétique d'aimantation BA est uniforme à l'intérieur de la sphère. يلا الوسط de la sphère قال لك montrer que BA est uniforme. لا راه غتزيد اصاحبي التاريخ، راه غتزيد لو شون ديال اللي كتكري السولينويد. هذا راه لو شون اللي كيتكريا غير من طرف لا سفير في البوان او، ماشي من السولينويد ولا سفير. ملي كيقول لك لو شون كريي à l'intérieur c'est-à-dire بغينا لو شون اللي كتكري لو سولينويد بلوس لو شون اللي كتكري لا سفير. فهمتوا ولا لا؟ دونك سانكيامون غادي نمسح هنا. يلا question 5. Question numéro 5. Brenner le champ à l'intérieur. Bien montrer que le champ à l'intérieur de la sphère est uniforme. D'accord? Donc, le champ à l'intérieur de la sphère, c'est la somme ou bien l'association d'ILH. Le champ créé par la sphère et le champ créé par le solénoïde. C'est clair? Donc, à l'intérieur de la sphère, on a à l'intérieur de la sphère, on a B small a, donc BA égale B0 plus B S. Il y a une qui crée la sphère. C'est clair? Donc, avec شحال هو B0 شحال لقيناه وشحال BS. Donc B0 on a déjà déterminé هنايا déjà عندنا l'expression ديالو شحال هي؟ عندي دونك B0 uniforme غادي نعطيكم غير راه حيت بغينا نبينو B0 est uniforme
BS هو راه uniforme et uniforme. Pourquoi? Parce que BS M uniforme, nu, ça est constante, donc le terme est uniforme. D'accord? Alors, BA est uniforme. Ça va dire uniforme. Ça fait, ça le BA va dire uniforme. Donc دابا نمشي نديتيرمينات باش هكا تساوي يا اما ندير لا صوم ديال هادوك بجوج اللي ديجا عندي نجمعهم بجوج داكوغ دونك عندي ليكسبرسيون الاولاني هو لا صوم ديال هادي سي نو 0 ان فوا اي راهم عطاوها ليا في لي دوني وهادي راني حسبتها ها هي عنده اوتر اكسبرسيون عنده واحد لوتر اكسبرسيون شنو هو هاد الاكسبرسيون هذا اللي عندي داكوغ عنده واحد اكسبرسيون اخرى. L'expression s'écrit sous forme ou bien s'écrit en fonction du vecteur excitation H et en fonction du vecteur d'augmentation M. شحال هي؟ هانتوما راه عطاكم l'expression الاولى هي هادي ياك دونك B de A égale N nu 0 I suivant EZ plus 2 tiers nu 0 M suivant EZ. هذه الاكسبرسيون الاولى ديالو ياك دونك فاكتوريزي هنايا اش غتولي كتساوي دونك غتولي عندك هذه هي nu 0 N I plus 2 tiers d'accord fois M suivant EZ. دونك هذا الاكسبرسيون ديال لو شون. عطاوني ليكسبرسيون الثانية هذه ها هي ليكسبرسيون الأولى ها هي عنده اوتر اكسبرسيون دونك هذا سي اكسبرسيون 1 عطاوني دوزيام اكسبرسيون شحال شنو كتساوي يلا عطاوني لا دوزيام اكسبرسيون يلا كنتسنى لي ريبونس ديالكم. واحد ليكسبرسيون شفناه في الكور en fonction de vecteur excitation et le vecteur démontation. إذا كنتو باقيين عاقلين راه حنا شفناه في لو كور كيتكتب بدلالة فيكتور اكسيتاسيون et le vecteur démontation. شحال هو هاد ليكسبرسيون ما لقيناش باللي بي في الكور هي هادي بي ا ما كناش لقيناها هي نو زيرو فاكتور اش ا لان هنا عندك بي ا اش ا بلس ام ما لقيناش هادي في الكور فاش خدمنا بالميليو بين اش اي وميليو اي مونتي ما لقيناش هذا هو ليكسبرسيون ديالو وهضروا اصاحبي وانتوما مكتراجعوش دونك راه هاد ليكسبرسيون وهاد ليكسبرسيون حيتاش في لا كيسيون اللي من بعد سمع شنو غادي يقول لك راه خاصك تكون تاع العلاقات عارفهم في لا كيسيون اللي من بعد غايقول لك عطيني ان داكو لا كيسيون اللي من بعد غايقول لك عطيني ان سي كلير يلا دونك هادي سي اش ا افيك اش شحال لان عندي ميل اش اي افيك اش ا كنا لقيناها هي ام
sur nu R moins 1. D'accord? Donc, je vais vous les indiquer. Donc, je vais vous indiquer B A égale nu 0 facteur HA si M sur nu R moins 1 plus M, n'est-ce pas? Donc, je vais vous les indiquer égale à nu 0 facteur nu R M sur nu R moins 1. D'accord? لأن في لا كيسيون الأخرى شنو غايقول لك في لا كيسيون الأخرى؟ غايقول لك عطيني ليكسبرسيون ديال M. داكوغ غادي نبغي ليكسبرسيون ديال M والM راه غادا سويفون أو زد. سي كلير؟ دونك بي A غتعطيك هي نو 0 نو R M سويفون أو زد سور نو 0 موان 1. دونك فينالمون شنو غنلقى؟ غنلقى بي A شنو هي؟ دونك بي A égale nu 0 facteur nu R fois M sur nu R moins 1 suivant EZ. Voilà la deuxième expression. D'accord? Voilà, les deux sont égaux. C'est clair? Et alors, après, je nous regarde. Déduire, question 7. Ah, si, la question numéro 7, régulier déduire, déduire l'aimantation M de la sphère en fonction de l'intensité I. شنو غندير؟ بغيت M en fonction de I. I فين كاينه؟ كاينه هنا. والM كاينه هنا. دونك غادي نلاقي هاد لو شون مانيتيك كاع هاد لو شون سلوي-là. شنو غادي تلقى؟ يلا عاود. دونك هادي غنسميها واحد وهادي غنسميها جوج. سي كلير؟ هادي غنسميوها واحد وهادي غنسميوها دو. سي ليكواسيون نيميرو 2. دونك شنو غنلقى؟ يلا 7 بغينا M en fonction de M égale à F de I. Donc 1 égale à 2. Ce qui implique que شنو؟ donc je prends عندك بلي nu 0 NI plus 2 tiers M égale nu 0 fois nu R M sur nu R moins 1. Donc, une factoriser le M. D'accord? Donc, je vais prendre j'ai vois je prends M facteur nu 0 nu R sur nu R moins 1. D'accord? Moins 2 tiers égale nu 0 N fois I. Donc M شحال غتساوي؟ دونك ديفيزي على هذيك غتولي عندك هي 1 سور هادشي كامل. داكوغ 1 سور nu 0 nu R sur nu R moins 1 moins 2 tiers. فاش غتضرب في nu 0 NI. حاولوا تحسبوا هذيك. داكوغ حاولوا تحسبوها. سي كلير؟ غادي نجي نشوف واش هادشي واضح ولا لا. هنا كاينه واحد المزار واقيلا بلاتي هنا نسيت ما كتبتهاش. هنا راه كاينه ميزان سيطادير غادي زيرو ما غاتبقاش غتسامبليفي لان هنا كاينه ميزان غتمشي هادي مع هادي مع هادي دونك مي زيرو ما غاتكونش. داكوغ هاد مي زيرو ما كايناش.
تحسبوها. دونك ني زيرو راه مكايناش، صافي مكايناش ني زيرو. سيرو تقدروا توحدوا هنا المقام واش تحسبوها عادي. فوالا هذا هو الاكزام اللي خدمنا، نتمنى تكونوا استفدتوا فيه. غدا ان شاء الله غادي ندير معكم الفيرومانيتيك، داكوغ، نديرو فيرومانيتيك واكزامبل فيرومانيتيك، سي كلير. وبالنسبه للناس اللي كيقولوا حنا معطلين في الميكانيك كونتيك، ماشي الميكانيك كونتيك اللي معطلين فيه، معطلين في الاوبتيك. لوبتيك اللي باقي ما كملناش لا انترفيرونس وباقا لينا البولاريزاسيون ديفراكسيون. اما الميكانيك كونتيك راه بقى ليا غير كاع هذوك دي زابليكاسيون دي بواسون شرودينغر باغي دون لي بوستولا لوسيلاتور هارمونيك، داكوغ. ولي بوستولا راه ماشي كلشي كيديرهم، راه غادي نخدمها غير مع حيتاش كاين دي جون اللي غادي نخدمو دوك لي بوستولا. فوالا جيسبيغ يكون هادشي واضح. نتمنى من الله تكونوا استفدتوا في هاد ليكزامان، تكونوا فهمتوا كيفاش كتعاملوا مع لي زيكزارسيس. موعدنا غدا ان شاء الله. بون كوراج، الله يوفق. الاشكال اللي يمكن يتحطوا سفير، ديسك، بلون، كون، دومي سفير، دومي ديسك، دومي سيلندر، بزاف لي فيغور. يلا الله يوفقكم، الله ييسر لكم الامور، وحاولوا تقولوا الاخرين هذوك اللي بقاو لي لايف الامتحان عندنا نهار 6 في الشهر، انا كنديرهم داخلين، كانوا داخلين جوج بعد بانوا لي 7، سي كلير. وغدا راه غندير لايف بوبليك غادي نعاود فيه الانترفيرونس من الاول، تقدروا تدخلوا تستافدوا، غتستافدوا اكثر نتوما حيت ديطاينا لو كور، داكوغ. يلا الله يعاونكم والله يوفق.